معها شوي، تفضلي مدام. أنا أول شيء نحن بنعتز ونكبر بشخص مثل معها شوي. هو قائد فعلا سياحي، وعم بيكون محل وزارة السياحة والتعريف. يمكن كل الشعب اللبناني منضوي تحت هيدا ال group، عم بيعرفوا على كل المناطق اللبنانية يلي نحن كنا بنجهلها، وأنا شخصيا كنت بجهلها. فكل التحية لأستاذ بسام، وفعلا هو leader قائد، هو بيستحق انه نحن بكل فخر انه نحط له هيدا الوشاح اللبناني، لانه هو بيستاهل، هو رمز للسياحة ورمز للبنان. تسلمي تسلمي تسلمي، الي الشرف، انا الي الشرف. شكرا شكرا تسلم، وانا الي الشرف اخذ هيدا الوشاح من سيده من سيدات لبنان، من مرأة فاعلة، محبة، إنسانية. هيدا اللي بيجمعنا، الطبيعة، المحبة الإنسانية. شكرا مدام غادة. نعم، سفيرة سلام وحقوق إنسان. برضو العلم، العلم. بنحب تعبي عن العلم، بس خليه يزبط العلم. غادة شرف الدين، سفيرة سلام وحقوق الإنسان من المركز العربي الأوروبي لحقوق الإنسان والقانون الدولي، ناشطة بالشأن العام والإنساني والاجتماعي والحقوقي وحاليا البيئي، وبعدد من المنظمات الدولية. نحن كلنا بنمشي مع بسام ومع كل الفريق من أجل السلام. لبنان بيستحق السلام، كلنا لازم ندعم سلام لبنان لنوصل للسلام الحقيقي. تسلمي. شكرا مدام غادة، شكرا.